سمعت رصاص وقفت على الشباك اطلع، كان ينده عليه يقول له افتح الباب اطلع برا. قال له بطخني، قال له والله ما بطخيش اطلع برا. قال له خايف اطخ، قال له اطلع برا، قال له ما معوش سلاح، قال له اطلع برا وحط ايديك على راسك. الشاب طلع برا، لما طلع الشاب برا قال له حط ايديك على راسك، حط ايده على راسه، انا سامع من الدار عندي. قال له روح على الشمال عشان اشوفك، كان في قناصين على الشبابيك هدول وعلى السطح هناك وفي الحارة هون. الشاب راح على الشمال، قال له هي رحت على الشمال، طلع سلة رصاص من جنود وسكتوا الجنود، انسحبوا راسا، نزلوا على الشبابيك والشباب استشهدوا.